سلام ጥዕና ሃበልና ከመይ ትጸንሑ ክብራትን ክብራንን ቤተሰብ ማርዳ ታይምስ ነሳዓት ዝሓዝናዮም ኣዋናውን ሓጻርትን ሓበሬታታት ሒዝና ቀሪብና ኣለና ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ምግባር ሓቢርኩምና ክትጸንሑ ብኽብሪ ብምዕዳም ናብ ዝርዝራቶም ክነሰጋግረኩም بقدامنا حتى أفدق بحر إثيوبيا وانتو ملسن ترخيبون هاجرن اتخبابن لعل ربح لو كبر ليتنال جنرال يوهانس كبر مسكال قاليتهم ليتنال جنرال يوهانس كم زقالته حتى أفدق بحر إثيوبيا وانتو ملسن ترخيبو تربحت زخنا خلن هاجرات اتخبابن بر إثيوبيا طرح يكونتن إثيوبيا تتقامي تفدق بحر مستخون تدقاقيف كان معبايز حق زنبر نمان هاجر زقود دا يكونن يلوم كم قالت ليتنال جنرال يوهانس هم معباي يكون من مسفان سلام زتن تخباب زلو ربح لعل سلازقنا حتى أفدق بحر إثيوبيا كم لسلو إثيوبيا بربحر نمركاب تخرج زلاك يادو تخكليو بحيلا يكون تخيد زلا بسلاميو مخنيات كل نجار بسلام تخيد كايخا تربحت تخون ازدمان كلن هاجرات تخبابي زتك ميلهم تحطوا تخكلن فتحاون كساب زغونه كالوت هاجرات قبلوا علو انزبلوا ليتنال جنرال يوهانس حطوا في دق بحر مملاس مالت حباب ركاب يكون من معباين سلام زتان مرقق عن زتكم سلازغونه كالوت هاجراتون كدقفوا علون كمون كل ايثيوبيا كدقفوا علو كبل معيدوم في دق بحر ايثيوبيا غلفو قدايو ايثيوبيا تتقامي في دق بحر كتكون انتلا كل تخباب تتقام سلازخون هاجرات تخبابي بعلوتا ملكع كريه بلنن مغنياتو تدقاقيف كان معباي عزو تقاميو ايثيوبيا في دق بحر بمتقامه تزوبا يتقامبر زقدا لخنتات يلن يلوم نزي باونتا مملكات يدلي هاجرات قرن افريكا كعبا زخلا بمدققاف مبر بمنتصال يكونن حتى في دق بحر ايثيوبيا حبير كان معباي مبر بينان معباي ايكونن يلوم حبيرنا نعبز بلك دقاف زقباون بر بعلوتا ملكع كريه بلون كول بمقلات ኤርትራ ሰፊ ሐፍ ደገ ባህር ሂዛ ተዘይተ ጠይማትሉ ትርጉም የብሎን ዝበሉት ጀነራል ኩልና በሰምዕተ ተጠይምናሉን ኩልና ዘርብ ሕንበር ዝጎዳ ይኮነን ዘይ ምጥቃም ንወለዶ ይዘምክን ዘሎም በርካሊ ትርጉም ይብሎን ኢሎም በር ባህርን ተዘይተ ጠይምካሉ ምህላው ትርጉም ይብሎን ናብ ረብሓ ክውዕል እንተሎ በውልክዕ ኩለን ሃገራት ተኸባቢ ለማዓኒ ይገራን ወጻል ወለዶም ሕሳብ የድሊ እዚ ካውን ተወይን ድማ ኢኮኖሚያዊ ጸገም ይፈታሕ ኢትዮጵያን ተተጠቃመት ኩሉ ይርባሕ ሕንበር ጉዳት ይብሎን ብፍላይ ኤርትራ ብዝጉዳይ እዚ ክትዕንቅጽ ይግባን ኢሎም ኢትዮጵያ ሕቶ አፍ ደገ بحر ملعلان منغست ኤርትራ ዘስጋ ይኮነን ኢትዮጵያ በኃይላፍ ደገ ባህር ኮስዲ የበለትን ንዘራረብ ሓቢርና እንጣም ሓቢርና ንዕበያ ትብል ዘላ ቅንዕና እንተልዩ ናብ ስጋት ዘብጽሕ ይኮነን አውንታ መልሲ ይዘድል ድሕርምባል ኢትዮጵያ ደገ ባህር በመጥቃማን ህዝብ ኤርትራ ይጠቅም በር አይጎደን ዝበለ ሌተናል ጀነራል ዮሐንስ በሐባርና ተጣም ካን ጣቢኻ ሰላምን ልማዓትን ይነግስ በርካሊ ጉዳት ይብሉን ድማይሎም መደብሮም አዲስ አበባን ወጻ ሀገራትን ዝገበሩ ጥርህኛታት ተጋሩ ጀነራላት ብዝህወም ሪቶታት ንብዙሓት የገርምሎም ካብዞም ጀነራላት ሓደ ዝኾነ ጀነራል ዮሐንስ ገብረ መስቀል መንጋግ مس شعبيا ركب صمدا بزبل زرخب زلو اكلات ادام قرصلو كبل تزاريبو نيرو يوم ات جنرال ابز غور قال محتات ኢትዮጵያን መፍራስ بفላይ ድማ አመቀለ አለው ዝበሎም ኃይልታት ሉዓላውነት ኣብ ሓደጋቸም ርክባት ይገብሩ ምህላውም ንፈልጥና ኣብ ኤርትራ ዘሎ ኃይሊ ሃገርን መቃለስን ቦታ ዝሃብናዮ ንሕናይና ዝበለት ጀነራል ሕዚ ካብ ዝኾነዋን ላዕሊ ኣብ ሓደጋን ናይ ጥፋት ህልውናን ኣትዩ ከም ዘሎ ተረዲኡ ወሎ ክብል ገሊጹ ነይሩ ዮም ጀነራል ዮሐንስ መንጋግ ኣብ ዋን ኩናት ትግራይ ሰራዊት ኢትዮጵያ መሪሑ ኣብ ግንባራት ዓፋር ራያ ጨርጨርን ምብራቅ ከባቢታት ትግራይ ዝተኻይዱ ከበት ውጋት ዝመርሐ جنرال مخاني نقارلو جنرال يوحنس أبز جورة قال محتاج حوحات كبر خانة مغلقات كله نقفات إحنا مفدين مخاني فلت نيرة مس فيدرال زجورة وجر ما بهلونا هزبن هاجرن حدا جحيز تلعيليوم هزون مس نايد جحيل تترك بيجبرلهم من قص فيدرال دمازوم مس دجاز الرخاء وزلوا داوكو أرضهم علويلهم سلازيلو جنرال يوحنس زاجر حقن لا ونتن مخوار تجبرو سرح ولا كيت أوعت النكوف فريان عيد راح نتكونس نخالوت كما يزبل أكلات وسيخة يزارب اللخو كزمت يمبالو يذكرهم كابز بتوسخي ኢትዮጵያ ፍደገ ባህር ንምርካብ ትገብሮ ጻሪ ከም ትደግፍ አምባሳደር ኤርቪን ማሲንጋ ገሊጾመለው አምባሳደር አሜሪካ በኢትዮጵያ ኤርቪን ማሲንጋ መንግስት አሜሪካ ኢትዮጵያ ፍደገ ባህር ንምርካብ ትገብሮ ሰላማውን ዲፕሎማሲያውን ጻርታት ከም ዝድግፉ ገሊጾመለው بخالي زينا بريزيدنت جزام حدار تجري ليتنال جنرال تادس ورده أب صبح كينات زرزلو نايم هزوك يادو زناد مخان قليتهم أب كروا معلتات إثيوبيا تفر بزبل أب استقايد هاجروا مدرخ نستعوتو عصرت حد مهازتي أب كتمام على مدرخ يغنيلنا إيكايدلهم بريزيدنت جزام حدار تجري ليتنال جنرال تادس ورده نتعوتين كوا حقو سوكم دحر مبال أب صبح كينات زرزلو نايم هزوك يادو بتعم زناد مخان قليتهم أب تكنولوجين فتران ولورتات كجاج حون مقبار منقستي تخرت غيرو كام سرح أبت مدرخ قال ذاته بريزيدنت تادسم متستخايد مدرخ يغنيلنا نخالوت نمتبعون حق زيلهم حلافيت بيرو ساينس تكنولوجين دكتور ألغانش تسمى
مهاست حساباو مهزون اب تكبار زغير مهاست تግራይ اب هاገራው መድረኽ ኢትዮጵያ ተፍሪ ቀዳማይ ዝወጽ ምዃኖም ገሊጸና ኣለዋ እዚን ኣብ ዝለዓለ ብርክን መብጻሕ ኩሉ ክድግፎን ከተሓባብሮምን ብፍላይ ኣብ ምጥንኻር ፋይናንሳዊ ዓቕሚ መስርሕ ቦታን ካልኦትን ክስራሕ ይግባእ ኢለን ኣለዋ ዶክተር ኣልጋንሽ ተሰማ ኮሚሽን ኢንቨስትመንትን ቢሮ ትምህርትን ትግራይ ንመሃስት ዘድልዩ ሓገዛት ንምግባር ምስ ዝምልከቶም እናተዛተዩ ከም ዝሰርሑ ኣብትዋን ሓቢሮም እዮም መሃስቲ ብወገኖም ንስተገበረሎም ሽልማትን ኣፍልጦን ብምስጋን ምስ ፋይናንስን ካልኦትን ተኣሲሩ ዘለው ጸገማት ክፍትሐሎም ድማ ሓቲቶም ኣለዎም ማርዳ ታይምስ ናብ ዘወረዱ ኻሊ ሓበሬታ እንትንሰግር ምምሕዳር ትራምፕ ኤርትራ ትርከበን 12 ሃገራት ናይ ቪዛ ገዳ ገይሮም ዶናልድ ትራምፕ ንሓደጋታት ሃገራዊ ድሕነት ብምጥቃስ ካብ 12 ሃገራት ናብ ኣሜሪካን ዝገሹ ገዳ ከም ዘንበረ ዋይት ሃውስ ይሓቢሩ ዘሎ እቲ ፕሬዝዳንት ሓቀኛ ምሕያሻት እንተተራዩ ከምውን ኣብ ዛብ መላዓለም ሓደሽቲ ጸገማት ዝራይሉ ዘለዋን ተወሰኽቲ ሃገራት ኩስኻን ንትዝርዝር ክኽለስን ከም ዝኽእል ገሊጹላ ትራምፕ ናብ ዝተወሰነ ሃገራት ዝነጻጸረ እገዳ መገሻ ከነበር እዚ ንኻልኣይ ጊዜ እዩ ንሱ ድማ ብቀዳማይ እብረ ስልጣኑ ማለት እውን ኣብ 2017 እውን ተመሳሳሊ ትእዛዝ ፈሪሙ ነይሩ እተን እገዳ መገሻ ዝተነበረለን ሃገራት መነመንየን ትራምፕ ንዜጋታት 12 ሃገራት እዩ ናብ ኣሜሪካ ከይጓዓዙ ዝእግድ ሓድሽ ኣዋጅ ፈሪሙ ዘሎ እተን ሃገራት ድማ ኤርትራ ሱዳን ሶማሊያ የመን ሊቢያ ኣፍጋኒስታን ማይናማር ቻድ ዲሞክራሲያዊት ሪፐብሊክ ኮንጎ ኢኳቶሪያል ጊኒ ሃይቲን ኢራንን ይርከባን ዜጋታተን በኸፊል ናይ መገሻ ገደብ ዘጋጠመን ተወሰኽቲ 7 ሃገራት ድማ ቡሩንዲ ኩባ ላኦስ ሴራሊዮን ቶጎ ቱርክሜኒስታንን ቬንዙዌላን ያን እቲ ገዳ ካብ ሶነ ዝጅምር ኮይኑ ቅድሚ 8 ዓመት ተማሳል ስጉምቲ ሃንደበት ምስተወሰደም ኣብ መላ ሃገር ኣብ ዝርከቡ መዕርፈን ፈርቲ ህውከ ተኸቲሉ መንባር ዝፍለጥ ኮይኑ እዚ ናይ ሕዛ ቀዲሙ ውሑድ መዓልታት ዕድል ሂብሎም ዋይት ሃውስ እዚ ስጉምቲ እዚ ንኣሜሪካውያን ሓደገኛታት ካብ ዝኾኑ ወጻተኛታት ክከላኸለሎም ይብል ትራምፕ ኣብ መርበብ ሓበሬታት ትሩዝ ሶሻል ኣብ ዝለጠፈ ቪድዮ ኣብ ቀረባዋን ኣብ ኮሎራዶ ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ግብረ ሽበራ ነቲ ብግቡ ዘይተመርመሩ ወጻተኛታት ዜጋታት ዘስዕብዎ ከቢድ ሓደጋታት ከም ዘጉልህ ገሊጹሎ ብሰንበት ኣብ ኮሎራዶ ሓደ ሰብኣይ ጆሆን ዝተተሓዙ እስራኤላውያን ንምድጋፍ ኣብ ዝተኣከቡ ሰባት መጥቃዕቲ ብምፍጻሙ 12 ሰባት ቆሲሎም እዮም እቲ መጥቃዕቲ ፈጺሙ ተባሂሉ ዝተኸሰሰ ሰብ ግብጻዊ ምዃኑ ድማ ንምፍላጥ ተኻኢሉ እዩ ሕጋዊ ብድሆታት ጋጥሞ ትጽቢት ዝግበረሉ ዳሕርዋይ ትእዛዝ ትራምፕ ካብ ውሽጢ ሃገርን ወጻን ቀልጡፍ ግብረ መልስ ረኺቡሎም ሶማሊያ ዝኾነ ይኹን ጉዳይ ጸጥታ ንምፍታሕ ምስ ኣሜሪካ ክትሰርሕ ቃላት ያላ ኣምባሳደር ሶማሊያ ኣብ ኣሜሪካ ዳሂር ሓሰን ኣብዲ ኣብ ዝሃው መግለጺ ሃገሩ ምስ ኣሜሪካ ንዝጸንሐ ርክብ ኣኽቢራ ከም እትርእዮ ገሊጹሎ ሚኒስተር ውሽጣዊ ጉዳያት ቬኔዙዌላ ዲዮስዳዶ ካቤሎ ኣብ ኣሜሪካ ምህላው ንቬንዙዌላውያን ጥራሕ ዘይኮነስ ንዝኾነ ሰብ ዓብይ ሓደጋ ይክብል ኣጠንቂቖሎም ኣባላት ሰልፊ ዲሞክራትስ ነቲ ስጉምቲ ንምኹናን ተቐላጢፎም እዮም ፕራሜላ ጃያ ፓል ዝተባሃለት ኣባል ኮንግረስ ዲሞክራት ካብ ዋሽንግተን ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታት ኣብ ዘርግሐቶ ጽሑፍ እዚ ካብቲ ትራምፕ ኣብ ቀዳማይ እብርኡ ንኣስላም ዘካየዱ እገዳ ብዝያዳ ኣብ ዓለማዊ መድረኽ ክንጽለና ጥራሕ ኢሎም ካሊእ ዲሞክራት ኣባል ኮንግረስ ዶን ቬየር ትራምፕ ናተሓሳስባ ናይቶም ንኣሜሪካ ዝመስረቱ ጠሊሙ ይብል ትራምፕ ኣብ 2017 ንመጀመርታ ጊዜኡ እገዳ መገሻ ክግበር ኣዚዙ እዩ ኢራን ሊብያን ሶማልያን ድማ ገለ ካብተን ዒላማ ናይቲ ትእዛዝ መንባረን ኣይርስዓን ነቲ ዝተወሰደ ስጉምትን ኣፍየቶም ዘስምዑ እገዳ ኣስላም ክብሉ ገሊጾም ኣለዉ ምኽንያቱ ካብተን ዝተኣገዳ 7 ሃገራት ዝበዝሓ እስላማውያን ስለ ዝነበራ ዋይት ሃውስ ነቲ ፖሊሲ ብምምሕያሽ ክልተ እስላማውያን ዘይኮነ ሃገራት ሰሜን ኮርያን ቬንዙዌላን ወሲኹ ኣብ 2018 ድማ ብላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ተቐባልነት ረኺቦም ንትራምፕ ተኪኡ ዝመጸ ፕሬዚደንት ጆ ባይደን ነቲ እገዳ ደገል ኣብ ሃገራዊ ሕልናና ብምባል ኣብ 2021 ሰሪዝዎ እዩ بخالي وجن إسرائيل سراويت إسرائيل مأخلات رديت غازان حد معلتي كعزو عزيزهم نبتن مأخلات رديت زمرحوت إرجعتات زواتات وجم مخانم زتنقات سراويت نتسقمتي كم زو سدي قال لهم إذا كم ديلون كلا غازا كابسيول زجدت تخون اللازبلت حلفيت علم لخا محبر كيح مسكر ميرجانا سبال جارك سباو كبر فلسطينيين كم استجففن علم لخا وسباح وجيت تحس كم زلون أبزهاب التقال عتنقام أب غازا زكاي زلغة تلوكينات النغاز حد شيوت يجمر كوان تلهم ثم جناب حدش تحنتوتاتن جناب مهتن عديتاتهم زلون نصلاتاتن بتخبير كونتات كاب زهز سيو زلو يوم بسنك خبير حزرات مقوي حدا كعسر تحنتوتات تحت خبدت كوينو وابزي معلتو كم زولد حبرات هاجرات يقلد من التالتنسي مويتهم زولد هزاناتن زامسلو زي لمود تريوتاتون وسيخلهم أب دواويت كتما كيان يونس أبزرك في هوسبيتال ناصر نشوعات تورح نفس الأرض خونت مالك بريس بت بإسرائيل زفتزم دبدباتن تزاز قدود مقعزن لعل خلو لا داكيتسن الشغيل والله مالك أبزي معلتي هندبت كي ولد
تشغيل اللخو فساسي مع زاني دما تقول عن كعب أخل كي يخوني خالي تبل نبي بساب ذهب التقال مالك خالا ولادك التنس حساب أي نبران قدم شد الشوارحين عبيتن حلوان تعشل وستان زخونه فساس مهزن بوزح فاسي سوام زخونه تات دمان ولادا أب حدقاتي والله دوكاتر بسنك حجرت استمتات أنا مجون دخامن كم زخونه نجيرومني أبي داملح كم زلو نجيرومني تدقي كدحن ويكموتي خل حزرت استمتات أنا مجوي أبت أنسي حدش حدقاتات أبزس عبلو حرسون بطعم حدقين يخوين الله إسرائيل أبلع لها ما استغطن مفتار بالزبل أبز حلف خلتها مجابيت أب غزة زنبرتهم العزوام قد مخلت سون بخفيل أفاق وساتيام سرق أنزان مسرتو فرياتات صريتن زامسلو مسرتو قربات حكمنا جنيلن بسنكي سقمت وتادرات إسرائيل قدد من مزبالن دكانستو بزيقل حكمنا ودقاف أبتين دا يولدالوام أب قرباوان أب هوسبيتال غازة تسرح زنبرت أمريكاويت نرس ساندرا أدلر كيلن أديتاتنا بهوسبيتال متين كولدا عدلنياتات انتخوينن بنبرز حرس أديتات دحر 3 و4 ساعات ناوغزاني سددات بل بمطبحت زولد أديتات دما دحر 24 ساعات يوصام أديتات بتدغاغام صقم طعنا حيزوم مس استولد عشلاتنين كاب هوسبيتال زوطا زلو اب نبر كنتات اب هوسبيتال صنيحن توسخ حجز مرخبا نيران كاب غازا وصاي مبزحتيوم حنطوتات بغمغام تحت 32 سمونن تحتي 1400 جرام يوم زولدوم اب كفل عقق كنكن نيوناتال كخون متجبا جنزوم حنطوتات ناب غزوم يوم زسددو بقى نعوم زخون بوتا يلن الى اللام أب موداتا يوكرين نابل علي مسايلات زعنت مركب روسيا ماخل بحري دبداب دحر مكيادا بوتين حنك فد قدهني بموال ترامب هاتن قولام ترامب دحرت متقعت مس بوتين بتليفون دحر مزرارابو بوتين نتي أبل علي مسايلات زعنت مركب زتفت متقعتي ترير قبر ملسي كبل مخاني حبيرو إيلو لام ساب مزي روسيا بروع مشت نتي ترامب زبلو حق يكوان تزيبلو تادراو قبر ملسي مهابقن كم كان دامارات كم زوسدو حبيرو ملوم ترامب مس بوتين لعل حد ساعات دحر مزرارابو أما حبرا ميديا بزكافل صحف ازي من روسيا يوكرين قطبتاو سلام كم زي خل قاليطلهم بمنغست روسيا تونن معخن زينا RIA نوفاستي بوتين ترامب يوكرين نت زكايت زتن مزراك تسرح كم زلا محبار وقالي حلام بتوسخ روسيا منغست يوكرين ناو قبرش براو جل كم صايره تا معخن زينا قاليطام مرحت امريكان روسيان يوكرين بحد سنه قبل على ميسايلات زعنت وتدراويت مركب روسيا متقعت درون دحر مكيادوم بتليفون تزراريبوم زلوم ترامب بوغانو يوكرين عدما بزعبات متقعتين امريكاون كم زي برتا قاليتهم منستر اندستراوي وطنات يوكرين يوروبساك مس راديو فور وورلد تونايت ابز قبرو قال محتت روسيا بلعلي يوكرين كبيد متقعتي مسايلن درون مسفصمت امريكا بلعلي روسيا زياده قدان صوتن تقبر تبصيت كم زنبرهم حبيروم ابز حلف سمون ترامب نبوتين نايكل تسمون ناي موداتا مطنقتا غيزي زامطلو مسيلو نيروم بوتين نتي مس يوكرين زكايت زلو زت سلام كم مشميت غيزي يتقملو مهلاو امريكا انترغاغيتا امريكا بلعلي روسيا زلو اطمامتا كغير مخانيو افراري حنيروم ترامب ب20 شدشان قنبت روسيا بلعلي يوكرين متقعت بمفصام 10 سلمان سبات مسقتلت از سب مالتون بوتين صلليو بحوي صاوتلو يلمنبار ويرسعن ترامب تمالبت بعل زوننا تروز استسمى محبرا ميديا بزلطفو صحف جن بزعبات نبوتين هيوز نبرن ايكل تسمون متنقاتا زخونه ነገር أي تزاربن أب تماسالوان بريزيدنت يوكرين فولوديمير زيلنسكي أب إكس روسيا قبل كاتيت 20 كلتن أب الهاجر ورار كاب تجمر زفصمت عنوتات زرزيروم أب زحلفوان بزحات بستفلاليت صفحتات مس روسيا تزراريبوم يوم من تخون ولا جن حدا كابوم سلام كمصن نزخينات دو كبلون أي كالن يلو صحيفهم أسعيبو دما عالم أب على بوتين دخوم قبر ملست بنت خوينا نسو عالم نتغباراتون زي مرأي عين عميتا كم زلا غير يزردو إيلو لوم كبرانن بيتسب مرداتا يمس نسعت زي نابخم كنبلوم زحزنايم اواناوي حصر سي حبريتاتا تقريبنا كم بيتنا لنا نسناي مكتالكم نمسكن لايك شير سبسكرايب مغوار بيتسب مرداتا يمس كونو سناي غزت منينا